هذه أبن غراتا تقدري ديريها، واذا درتيها حتولي لك ادمان. سهلة وبسيطة بمكونات بسيطة، غير بشوية صدر وبطاطا وانتي درتيها. عندنا هنايا شوية صدر مقطع، زيدوا له بصل، les épices، ملح، فلفل كحل، كركم وراس الحانوت. نقلوهم كامل، نطيبوهم، ومن بعد نزيدو لهم crème fraîche، هي اللي حتزيد لك البنه، تطلق لك البنه وتجي الكغاتا تاعك مشمخه، ما تجيش ناشفة. نكونوا قلينا البطاطا مدورة ولا طويلة كيما تحبوا، نجيبوا ال plat نستفوها كامل، نديروا تبقى بطاطا ما تبقى تاع الصوص، وتبقى نزيدوها بطاطا، ونزيدو fromage râpé ولا فرماج هذاك سيليس كيما تحبي. قبل ما نديرو ال fromage râpé نديرو زوج حبات بيض، نزيدو لهم شوية ملح وشوية حليب ونفرغوه من فوق ال plat، ونديرو فرماج هذا سيليس ولا fromage râpé كيما تحبي. راح تجيك ابن غراتا ممكن تذوقيها، جربيها واعطيني رايك.